بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو جل جلاله الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله والملك جل جلاله القدوس جل جلاله والسلام جل جلاله والمؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله والعزيز جل جلاله والجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله والخالق جل جلاله والبارئ جل جلاله المصور جل جلاله والغفار جل جلاله والقهار جل جلاله المخاب جل جلاله والغزاق جل جلاله والفتاق جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله والخافض جل جلاله والرافع جل جلاله المعز جلاله جلاله جل جلاله والمذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله والحكم جل جلاله والعدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله والغفور جل جلاله والشكور جل جلاله العلي جل جلاله والكبير جل جلاله والحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله والعزيز جل جلاله والجليل جل جلاله الكريم جل جلاله والرقيب جل جلاله والمجيب جل جلاله الواسع جل جلاله والحكيم جل جلاله والودود جل جلاله والمجيد جل جلاله الباعث جل جلاله والشهيد جل جلاله والحق جل جلاله الوكيل جل جلاله والقوي جل جلاله والمتين جل جلاله الولي جل جلاله والحميد جل جلاله المحصي جل جلاله والمبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله والمميت جل جلاله الحي جل جلاله والقيم جل جلاله والواجد جل جلاله الماجد جل جلاله والواحد جل جلاله والصمد جل جلاله والقادر جل جلاله المقتدر جل جلاله والمقدم جل جلاله والمؤخر جل جلاله الأول جل جلاله والآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله والباطن جل جلاله والوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله والتواب جل جلاله المنتقم جل جلاله والعفو جل جلاله والرؤوف جل جلاله ملك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله والجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله والنور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله والباقي جل جلاله الوارث جل جلاله والرشيد جل جلاله والصبور جل جلاله